المهم بعدا شكرا بزاف حيت جيتو واحد واحد. ولا هادشي. الاخوان. اساطير. ديال المعتمد. فين هو اسامه؟ انا يا رانا بوخ. هي l'émotion تلعب بها في une vidéo ديال ساعتين ونص. اخبارك، كاينين بزاف ديال behind the scenes. بين حاجه. شوية او اسامه عارفين. شي حاجة فيها بروتين. السلام عليكم la famille، تقاتل بغيتي توصل، كيف راكم؟ مزيان؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. غبرت عليكم في يوتيوب، دابا رجعت. المهم اليوم غادي نديرو واحد الفيديو على حساب documentaire، وغادي نتقاسم معكم شي حوايج نتوما ما كنتوش شفتوهم، يعني كيفاش جات الفكرة ديال ال documentaire، كيفاش عشنا الاجواء ديال l'événement اللي كنا تلاقينا فيه، ويعني تفرجنا مجموعين. المهم غتشوفوا لقطات يعني كيفاش صورتهم. داكشي علاش قبل ما نبداو متنساوش like، تابوناو في la chaîne. الناس اللي يلاه غيشوفوني جديد، المهم شفتوني في ال documentaire، الناس يلاه جداد مرحبا بكم في la chaîne. هاد la chaîne كنبارطاجيو فيها ال motivation وكنسيبورتيو بعضياتنا باش نوصلوا كاملين، واش فهمتوا؟ يعني نفس حنا عندنا احلام، يعني انت عندك حلم، انا عندي واحد الهدف كنتقاتل عليه في ال sport ديالي، انت غدير هادشي في قرايتك ولا في خدمتك، يعني كل واحد غيطبق هادشي على حياته. ومرحبا بالجميع، وحنا خوت وحباب، والناس اللي معايا من ديما راه عارفين شنو كاين. اذا دابا غادي نبدا لكم كيفاش جات الفكرة ديال ال documentaire. ما نكذبش عليكم، عبد الاله من شحال هادي كيعجبني، يعني هذاك الدري واعر كيفاش ال contenu ديالو وكيفاش هو كيهضر، ومن اول دراري اللي بداو في ال domaine، وكنت نتفرج فيه، يعني كان عزيز عندي وباقي عزيز عندي. ملي كنت كنتفرج فيه، يعني واحد النهار جات الوقت وبديت انا يوتيوب وبديت كنتعرف. فعبد الاله يعني تما غادي تجيه الفكرة ديال ال documentaire، كيفاش خاصو يدير شي فيديو. راكم عارفين هو تيبغي يفكر في شي حاجة ما دايرها حتى واحد، فقرر انه يدير documentaire. وكنت واحد النهار مشيت للمحمديه صافي وهضرنا، تلاقينا في محمديه، جلسنا، قال لي راه ان شاء الله غندير واحد الفيديو اخي اسامه، عرفتي لا صدق، قال لي غيدير البلباله، والله العظيم عقل عليها. قال لي المهم بس زوين عبد الاله كيهضر بواحد الثقة، كيتيق في داكشي اللي كيدير، والحمد لله راه ال résultat باينة. قلت له شوف اخي عبد الاله انا معاك، شوف اي حاجة فيها message motivation، شي حاجة زوينة شريفه غنوصلوها للناس، انا معاك. صافي دازت وقيله تما واحد المدة طويلة، واحد النهار غيكونتاكتينا يقول لي اسامه راه غنجي عندك القنيطره غنصوروا ال documentaire. قلت له جي مرحبا على الراس والعين. جا عندي دوز معايا واحد الايام داز زوينة، صورنا فيها، يعني تقاسمنا بزاف الحوايج. يعني عبد الاله اللي كنت نشوفو بعيد وهو كيشوفني بعيد، يعني تقربنا وهضرنا. كما كتشوفوه في ال social media، يعني واحد الانسان خلوق، راه تا بصح انسان خلوق، يعني هذه حاجة زوينة عجبتني فيه. صافي بدينا كنصوروا 10 ايام وحق الله، كنمشيو، المهم نمشيو نهزو الدرون، نمشيو للبحر، نمشيو لل lac، نجيو لعند الوالدة نصوروا. انا كنت ساكن راسي، كان هو معايا، كنت كنصور، يعني كان داكشي واعر صراحة، وكنت فخور انه اختارني. يعني راه بزاف ديال الناس ما كرهوش يكونوا في هاد ال documentaire، يعني شحال من واحد غيشوف غيقول كون غير كنت. كان لي الشرف نكون مع هاد الدراري، يعني معتمد صابر وعبد الاله، فكان لي الشرف. صافي موراها دوز معايا 10 ايام، رجع للمحمديه، غادي يمشي يصور مع معتمد موراها. صافي موراها تخيلوا معايا عام هو كيخدم على هذا ال projet هذا، يعني خصو يوجدو وكيفكر شنو يدير، والمونتاج راكم شفتوا ال qualité كيفاش دايرة، وخسر فيه فلوس، يعني ما كانتش ساهله. برافو عليه باش يقدم لكم شي حاجة زوينة. تخيلوا معايا نسيت الهضرة اللي قلتها الوالدة كيفاش هضرات الوالد، يعني داز عام، يعني ما تعقلش على كلشي، من عاقل على شي حوايج ولكن ما يمكنش تعقل على كلشي. صافي واحد النهار يصوني لي عبد الاله يقول لي اسامه راه ما بقى والو غنبوستي documentaire، قال لي ان شاء الله غيدوز في السينما. عجبني الحال، يعني صراحة كون كان في السينما كانت تكون شي حاجة زوينة، ولكن راكم عارفين. المهم خرجوا له شي حوايج attestation، طلبوا له بزاف د الحوايج صراحة، داكشي علاش قلت له فيها خير، يعني حتى يوتيوب مزيان. صافي بدينا في البرومو ديال 11 11، صراحة كان برومو هربان، يعني وصل للناس كاملين. وتخيلوا معايا بنات خالتي صغار تيكونوا جالسين في القسم، كيبقى يقول بيناتهم، تقول له، يقول صاحبه شنو انت من النوع اللي ما كيعرفش نهار 11 11 شنو واقع. يعني كان واحد الاقبال على هادشي زوين. صافي وصلنا نهار 11 11. دابا غادي تعيشوا معايا الاجواء ديال كيفاش دوزت l'événement، كيفاش تلاقيت بناس يعني واصلين تبارك الله ومتواضعين بحال طائس وعادل التاويل، يعني بزاف الدراري زوينين. نتوما غادي تعيشوا معنا الاجواء. la famille تقاتل الا بغيتي توصل. المهم دابا ان شاء الله غادي نمشيو نتفرجوا في ال documentaire. اليوم راه 11 11 11. هاد la date هادي غتبقى راسخة في العقول ديال الناس كاملين. دابا غنمشيو نديرو ال réaction. المهم تعيشوا معنا اجواء زوينه. كاين دابا واحد événement يعني غيكونوا فيه بزاف ديال الناس معروفين وكتعرفوهم حتى نتوما، داكشي علاش بلا ما نحرق عليكم. خليكم تمشيو معنا وتعيشوا معنا الاجواء وتشوفوا ال réaction ديالنا، فهمتيني، على documentaire اللي غادي يوصل للمغاربة كاملين ان شاء الله وغيعجبهم وداك الشيء غيكون top. la famille المهم حنا دابا جينا حنا الاولين، هادي هي القاعة اللي غنديرو فيها ال documentaire. شي واحد هدوء هنا غادي نلونسي ال documentaire. المهم دابا باقي تجمعنا، انا جاي قبل الوقت مكانش. المهم شحال بقى الوقت؟ دايرين ربع ساعة تبارك الله. داك اوه جات زوينة. ما بغاش يشدها، كيقول واش بغيتي الدري الصغير. حنا دابا تجمعنا هو الاله. المهم غادي كيتجمعوا. الكورة. المهم الخوت l'événement كان واحد الحاجة مفاجئة حتى الاخر. عبد الاله قال لي خصك ان شاء الله غادي نتجمعوا، حتى هو كانت مفاجئة بالنسبة لي يعني حتى الاخر. صافي قررنا نتجمعوا، مشينا تلاقيت بدراري زوينين، الناس تبارك الله mentalité هربانه، دراري واعرين كيخدموا كيتقاتلوا كيجتهدوا كيطوروا من راسهم. باقي عاقل عبد الاله كان مستريسي شوية، يعني ما سهلاش، يعني الضغط ديال المغرب كامل عليه، كلشي كيتسنى 8، كلشي اللي كتلاقاه 8 اليوم، فهمتيني، ما كانت سهلة. واخا حنايا معاه في ال projet ولكن هو كان كثر، يعني حيت هو مول الشيء كما تنقول. اللحظة التاريخية، عبد الاله غيبوبلي الفيديو. شحال ما جات؟ شي 2 دقائق. ها؟ مازال شي 2 دقائق. 2 دقائق عادي. دقائق. صورني. انا تنقول عبد الاله تتفكرني شي compétition ملي كنكون طالع كنبقى كنفيبري وحق الله الكورتيزول كيطلع، صافي كنتخربق. ولكن صراحة كان داكشي واعر بزاف، يعني يعجب الناس، يعني تا هما كيقدموا محتوى هربان بحال طائس وعادل التاويل، كانوا بزاف ديال الدراري واعرين. يعني صراحة هاد الفيديو هذا عجب ناس واعرين، يعني باش يجي واحد يشكر لك الخدمة ديالك وهو professionnel، يعني شي حاجة واعرة. المهم بعدا شكرا بزاف حيت جيتو واحد واحد. كيف ما قالت والله الا عرضتها على القراب، حيت قالوا لي عرض على 10 ديال الناس وستة déjà كاينين في الفيديو، 4 في الفيديو عاد زيد دريس ومولايا كانوا حتى هما، donc عندي 4 ديال الناس بقيت نفكر شكون شكون شكون. المهم شكرا بزاف بعدا حيت جيتو، هذه الاولى. المهم projet راه بديت فيه تقريبا دابا شي عام ونص، الا جيت نكومبريسي الوقت اللي راه خدمتو فيه غادي ندوي على تقريبا واحد الشهر ونص شهرين وانا خدام فيه. المهم ال qualité ديالو هي اللي غادي تبين لكم كلشي بلا ما نبقى نهضر عليه بزاف. بغيت نقول شكرا بعدا اللي راه جاو كاملين، شكرا للمازا اللي نظموا هذا l'événement، حيت الا كون ما كانوش راه انا قلت لهم صافي من ال plan فاش تانيولا ديال ميغاراما، قلت لهم صافي انا بقيت باغي والو، غنريح في الدار غادي ندير clic. صافي وغادي نلوح داك الشيء. امين قال لي بلي راه لا ضروري شوف، قال لي غير خليني انا. قلت لي راه تهضر معايا تشاور معايا نعكزك، كانت شي حاجة سير ديرها انت حتى النهار الاخر، قول لي بلاصة وقول لي شنو غادي نجيب. صافي وديك الساعة راه غادي نجيب. صافي نيشان نبداو، انا راه بغيت نتس فمي ونمشي نشوف فين واصل داك الشيء. داكشي علاش تلاقيت معتمد وصابر اول مره، وكان لقاء زوين، ودراري تبارك الله مقاتلين كيتقاتلوا باغيين يديفلوبيو راسهم، الله يسهل عليهم. وهادشي اللي حنا، شوف، حنا كنبغيو الخير الناس كاملين. داكشي علاش الله سبحانه وتعالى كيعطينا نتائج في حياتنا، يعني كنبقاو غادي وكنلقاو ال résultat. راه ماشي حنايا محظوظين، تقاتلنا، ولكن حتى داك الخير اللي كدير وداك الاجر اللي كتقدم للناس وهذا راه كينفعك اصاحبي. راه كنتي حقود والله ربي ما يسهل عليك، راه تتبقى مريض مع راسك وحياتك كتخربق. بغي الخير للناس اصاحبي، راه كل واحد عنده رزقه. راه ما يمكنش انت تتبع واحد الانسان في رزقه، راه هو عنده رزقه وانت عندك رزقك. يعني الا بغيتي بالخير تقدر انت تاخذ رزق اكثر منه، ربي يكافئك بشي حاجة عمرك تخيلتيها. داكشي علاش نكونوا فهمتيني، حنا هاد ال contenu درناه باش نقدموا واحد الاضافة في المجتمع ديالنا، نعطيو شي حاجة زوينة. داكشي علاش فعبد الاله برافو عليه، نصفق له انه حق الله. ال projet كان صعيب اصاحبي، دابا صعيب تعاود شي حاجة بحال هكا، يعني خصها الخدمة بزاف، خصها افكار بزاف. داكشي علاش والله الا برافو عليه. صفقت ليه، شنو قلت له؟ قلت له the best اصاحبي، وحق الله راه انت هو اللي كاين باش تحط هاد ال qualité وتحط هاد وتجمع الوالدين وتقدم ديك التحفة الفنيه، ما كان ساهل. صافي سالينا، صفقنا لعبد الاله، برافو عليك. كاين خويا. ولا هادشي. الاخوان، من بعد ما غادي نساليو غادي نطلعوا ان شاء الله كثر. نديرو signature لا. باقي ما ساليتيش، شكون جالس؟ عندما تبقى هذه سؤال. غيبيعها الاله في story. شحال تعطيهم فيها؟ les enchères. NFT. هذه ديال عادي، هذه ديال المعتمد. فين هو اسامة؟ انا يا رانا بوخ. ها هي عقوبه شي شيكات ديال المغرب. الله يحفظك ليا، الله يعزك. ال audience. اساطير. ولا اللي دارها يديرها story. Mais franchement magnifique، والله الا برافو. والله عرفت شحال صعيب l'émotion تلعب بها في une vidéo ديال ساعتين ونص. في اخبارك كاينين بزاف ديال behind. الدراري تبارك الله كاملين. فين اسامة؟ هادشي راه كاملين دويتو مزيان، mais كنتو عرفتي داك ال confort باش تلقاه راه c'est pas. لا هو راه ماشي، فهمتي، راه شي حاجة ما مسكريبتيهاش انت. وهادشي اللي حمقني انايا، حيت عرفتي علاش انا غنعيق. خاصك تفهم. دابا le cadre اللي تحط اللي بديتو به هو باش ساليتو، c'est-à-dire. راه عيط لينا، دابا خاصك تشوف كيفاش بدا. دابا طه كيفاش بدا داكشي. عيط لي عبد الاله، الو معتمد، شوف راه غنجي عندك نهار فلان فلاني غادي. انا ما عارفش هو علاش جاي عندي. ريحنا، قال لي دوي، قلت لي لا bro، قلت لي قول. لا ولكن تعرف الاسئلة اللي سولك. قال لي معتمد، قال لي دوي، قال لي عاود لي كيفاش بديتي، فهمتي؟ لا مزيان. يعني ما موجديش، هو سؤال شي سؤال. انت كيبان لي بدا كيسرح. لا لا، تيقول راه شي كمشي انا وكنطلع انت وكذا. في ال documentaire قلتي واحد الوقيته بحال قلتي بحال أمانة أخويا. ملي كتهضر فهمتي. علاش ما كنسمعوش الاسئلة ديالك؟ انا l'impression داكشي كنسمعوهم حنا، ولكن المونتاج صافي، شوف من اعترف لك طه بهادشي. لا لا والله لا، انا نقول لك باش كنعترف. راه la coupe اللي كاينه. qualité filming وداكشي ما نهضروش عليها، mais le fait، فهمتي، انا دماغي مزيان، le fait انا نحط اسامة قبل هذا في هذه اللقطة وهذا قبل هذا في هذه اللقطة، راه كتلعب بزاف. وباش تتفرج في فيديو فيه ساعتين ولا ساعة ولا 45 دقيقة وتسمع شحال وانت كتهضر، يعني كيتصنت لك الفيديو كامل وكيقطع ويمشي. لا، كاينه storytelling، كاينه storytelling. واحد اللقطة حزينة ديالو شي عاود. كاينه storytelling. شوية بين حاجة شوية عاوتاني. اسامة تعرفين. دابا مشى، شوف والله العظيم مشى. هاي الوليد. الله يحفظك. حاجة زوينة قدمها للمغرب ما سهلاش، راكم عارفين مولفين غير التفاهة، مولفين غير التخربيق، يعني ما كايناش شي حاجة جديدة، ولكن هو قدم شي حاجة جديدة بمستوى هادف اللي غتطلع في tendance وغتضرب. دابا اليوم تقريبا وصلت 6 مليون، باقي ما كملتش يومين، يعني شي حاجة واعرة بزاف. اذا سالينا l'événement، قلنا يلا الدراري خاصنا ناكلو. المهم انا راكم عارفين نقلب على البروتين فين كاين، ما ناكلش اي حاجة، ولكن داك النهار عارف راسي غادي نخربق الماكلة، مشيت صافي بدينا كنهضروا. صراحة تقربت من بزاف ديال الدراري كنت غير كنشوفهم يعني في ال social media. اكثر حاجة عجبتني هي انني من تلاقيتهم لقيتهم هما كما كيقدموا ديك الصورة في ال social media، يعني متواضعين دراوش، يقدموا لك نصائح، يعاونوك، يعني كاين حوايج زوينين، يعني كتزيد تعرف على الناس. شي حاجة فيها بروتين. عارفينه يعني كتقدم شي حاجة صعيب يقدمها اي واحد. شي حاجة خير. صافي دوزنا l'événement، سلمت على عبد الاله، قلت له خويا فرصة سعيدة هذه اخي، اللي زعما كان لي الشرف انني ندوز معاك هاد l'événement، ندوز معاك ال documentaire. سلمت على الدراري كاملين، قلت لهم شوف راه غادي نعرض عليكم الدار، ضروري تجيو عندي، وضروري خصهم يجيو عندي حيت الوالدة قالت لي خصهم يجيو. المهم هادشي اللي كان الخوت في l'événement، وهذه هي القصة كيفاش بدا ال documentaire. والناس اللي جداد مرحبا بكم، دخلوا تابوناو في la chaîne، وان شاء الله باقي جاية واحد الحاجة زوينة من القدام مخبيها لكم، تقاتل الا بغيتو.